والمسؤولين اللي خدموا في الماضي سواء كان في حزب التجمع الدستوري الديمقراطي ولا خدموا في الدوله ولا خدموا في غيره، ما عندهمش مسؤوليه سياسيه جنائيه. هذوكم ناس افراد من حقهم ياخذوا بلادهم من جديد. احنا استقبلناهم في نداء تونس لانهم الناس هذوما وطنيين وخدموا بلادهم، ومش نستقبلوهم اكثر في المستقبل. وتونس محتاجه ليهم ولكفاءاتهم الان في الحرب على الارهاب، ومحتاجه كفاءاتهم في عمليه البناء الاقتصادي. يبقى الشيء الاستثناء هي الناس اللي هي قتلت اغتصبت عملت تدرشنيه والى اخره، وهذه ليست معروفه اللي هي انتهاك جريمه حقوق الانسان. يكفينا من الفوضى ويكفينا من الغوغائيه ويكفينا من الشعبويه. اي موجود يتسمع الكلام انك تقول تونس في حاجه الى التجمعين سي محسن مرزوق اليوم. ثم جزء ملايين كانوا في التجمع الدستوري الديمقراطي، وانا نقول لك كانوا ثم برشا منهم الان في مفاصل الدوله قاعدين موجودين قدامك وفي مناصب عليا جدا، وقاعدين في مناصب عليا وكانوا منخرطين في التجمع الدستوري الديمقراطي، وتوا قاعدين في الفتره هذه قاعدين وكانوا في السابق في حكومه الترويكا والان موجودين وفي مناصب عليا في الدوله، وهم اللي قاعدين يقودوا في الحرب تاع تونس ضد الارهاب. انه موجودين اي فرق بين انهم موجودين بين ان تقول مرحب بهم سي محسن مرزوق. نعم انت قلت مرحب بهم مرحبنا بهم وسنرحب بهم. نعاود مش نعاود ناكد لك، كل واحد اللي هو عنده قدره باش يعاون بلاده في الظرف هذه مرحب به 10,000 مره.